السلام كومون سافا فندوبل تو خرجوا لافا كيسكي دايره في لافا الغيبا هما جناح ربعه عرفنا الموفمون صغار فريستايلينا فاصله كورة ولا كوفا. يا ودادي مرحبا بكم في فيديو جديد. غنكملوا الدوره ديال بيتون. غنشوفوا فيديو جديد متعلق ب بوكل فور، يعني بالبوكل فور، يعني الكتابه ديالو في بيتون. يعني اغلبيه ديال الحوايج ماشي بحال كاع لي لونغاج. كما كتشوفوا انا ما عندي لا ميل لا والو، كتجي دير كتكتب برينتيف كدير لي فاريابل مهم تريطمون ديال ما فيش هو القوه كتبها كلاس مين ولا داكشي، ما كاين والو. كتجي ديريكت عنده كتكتب كيتافيش هذيك لاكونس. المهم انا كنستعمل هذا الكومبيلاتور اونلاين، نتوما تستعملوا هذا الكومبيلاتور مزيان. المهم نبداو على بركه الله. لا بوكل فور ماشي بحال لي بوكل فور الاخرين في بيتون. لا بوكل فور في الاخرين كتبقى دير، انت تقدر دير اي من اي حتى لحاجه، دير انت واحد العداد. لا في بيتون الفور كتستعمل كتشتق من واحد الحاجه اخرى، يعني كدير واحد الفاريابل كيشتق من واحد الحاجه، وهذاك منه داك الفاريابل اللي صيبتي كيبدا يافيشي لك لي ريزلت. ندير باغ اكزومبل ندير واحد اكس مثلا، نكتب فيها مثلا كتب فيها نيت بيتون ياك. انا غندير لا بوكل فور، كتكتب فور وكدير واحد فاريابل كتسمي لي باش، ومن بعد درت ان، ومن بعد ان ملي غنشتقو من هاد اكس نيت، ومن بعد كدير جوج نقطات وكدير التريطمون ديالك. انا نقول لي برينت عفوا ماشي برينت كدير اي. شنو غيطلع ليه دابا؟ هذا اي غيبدا كل مره يبدا ياخذ ليا من هاد الاكس ويافيشي لي. يعني شو الافيشاج شنو شو كتب ليا كل حرف من دوك الحروف ديال هاد سترينغ شاع بي بوحدها، هذيك بوحدها، هذه بوحدها. شو كتب بي اي تي اش او ان. يعني هذه هي الميزه ديال لا بوكل فور، يعني الشق ليا منا كل حرف خدامنا انا وكتبو. دابا الا درت انايا مثلا هكا اكس، شنو غيطرى عليه في النظر؟ كما شفتوا تافيشات لي بيطون كامله 5 المرات. انا قلت لك كتب لي 5، ومنين جابوا هاد العداد ديال هاد 5 المرات لي 6 المرات؟ شوف شحال مرات كتبت 6 المرات. منين جابها من هاد العداد ديال الحروف. شحال من حرف؟ وقلت لي انايا من هادي جيب لي العدد، يعني كل مره واحد حرف فيه، كل عنصر فيها كتب لي اكس مره. وكاين درت ايه قلت لي كل واحد عنصر داك العنصر نيت كتبوا لي، هي اللي عطانا هاد الافيش ديال كل حرف بوحده. يعني ايه كياخذ حرف بحرف وافيشي نيت دوك الحروف بحرف. وني درت بالاكس مشى افيشي ليا بالحرف، كل حرف افيشي لي ديك الكلمه كامله الاكس. دابا ندوز واحد المثال اخر. عندي اري هنا، عندي واحد الاري مثلا فيها عدد بزاف. الا درنا هاد العمليه، الا قلنا ليه اي من اكس، يعني شنو قلنا ليه؟ من اكس يعني كل واحد تافيشي ليه، يعني ياخذ ليا هذا منه، يعني اي ياخذ ليا الفالور من هنا غيكتبها ويدوز ديال الفالور الاخرى بحال هكا ديال لابوك. لا ما تقدر دير فور اي و اي بليس والو، صافي غير جوج طونه كافيين. شتي افيشا ليا الطابلو ديالها واحد جوج، افيشي لي كاع لي فالور. شو هاد الكتابه بوحدها استطعت انها تافيشي لي كاع العناصر ديال الطابلو. دابا الا درت اكس نظركم شنو غيتافيش؟ شنو غيدير؟ غيبدا ياخذ لي العناصر، كل عنصر غيبدا يكتب لي الاكس كامل، يعني افيشي لي الطابلو كامل. هاد العدد شحال عندي من عنصر؟ 6، حتى هو غيتافيش هاد الطابلو 6 المرات كيما شفتوا معايا. افيشا لي 6 المرات. ملي جابت 6 حيت هو اصلا فيه هو 7، فيه 6 العناصر. الا زدت عنصر غيتافيشا لي حتى هو 7 المرات. شتي 5 6 7. دابا ندوزو واحد الحاجه اخرى. غنقولوا ليه مثلا افيشي لي هاد اي، ونعطي واحد لا كونديسيون مثلا اف. غنقولوا ليه اف
اف اي كتساوي مثلا 3. شنقول له مثلا؟ غنقول ليه بريك. شوف شيطرة غلط في السنتاكس. جوج نقطات. شنو طرا؟ يعني داز ليا بلا بوك 23 43 افيشتي 23 43، حيت انا قلت ليه الا كانت الا وصل اي ولات فيها 3 لقى 3 يدير ليا سطو، يعني انا دخل الاولى ما فيهاش، يلا ما كاينش بريك اذا كتب ليا واحد. داز الثانيه 43 ماشي كتساويش 3 اذا نكتبها شو كتب 43 هنا 23 43. ملي وصل الاي كانت كتساوي 3 حيت اي ملي كتاخد من الاكس والاكس فيها 3 مشى دا ليا بريك وصافي وقفت. وكاينه واحده اخرى كاينه كونتينيو شنو غيطرا تافيشا واش 23 43 23 433 43 77 وكان ما تافيشات ليا 3 حيت قلت ليه ملي وصلت 3 دير لي كونتينيو شنو هي كتنقص معروفه هذه كاينه في جميع لونغاج دي بروغراماسيون. كونتينيو ماشي بحال بريك، كونتينيو كتنقص هذاك بريك صافي منه كتوقف ما كتوصل لك كتوقف، الاخر كتنقزو كدوز الاخر. هادشي اللي كنظن انه كاين في هذا الفيديو ديال لابوكل فور. كنتمنى يكون عجبكم وديروا ابوني وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. يلا بيس.